توا سيد احمد جاب ال rapport نتاع لجنة تقصي الحقائق. نحب نفكر الناس اللي هما ينساو راهو اللي التقرير هذايا كيف خرجناه في نوفمبر 2011 صارت علينا هجمة، ما عندكمش فكرة، ما عندكمش فكرة الهجمة اللي صارت على لجنه، على اعضاء اللجنة. واكثر من هذاك، من اللي بدينا نخدموا من شهر فيفري 2011 شكاو بينا امام القضاء العدلي، امام القضاء الاداري. وقتها في الاخر قلنا شكون مازال؟ مازال كان قدام tribunal du sport، ما هماش باش يشكيو بينا. وكان صدقني ربي وقتها فما شكون حليتوا عليهم تحقيقات في شبهات فساد وجاوكم المقر الهيئة وهدوكم بالعنف وبغيره، والناس هذوما ولاو توا معناها فاعلين في البلاد ومقربين للقيادات السياسيه. انا نحكي لك على شخصي المواضع، ما نحكي على فما شكون جاء في المكتب نتاعي وقتها في اللجنه. احنا كنا في premier étage وسيد احمد في l'étage في ال sixième. في ال premier étage دخل واحد، وانت ومدام واستاذه ودرشو، انت شنو شهريتك؟ قال لي انا الكاتبة نتاعي شهريتي اكثر من شهريتك. قلت له ايه c'est vrai، اما انا شهريتي هذيك نتاع الاستاذة تخليني راسي الفوق وحتى حد ما ينجم. تعرف بعد قال لي شوف انت استاذه مدام عندك عائلة وصغار. قال لي المرة الاولى، قال لي المرة الثانية devant témoins. سي شوف شكيت به خاطر انا ما عندي علاش نخاف.